السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. يوم جديد وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله هو يوم السبت. فقت كالعادة وجدت الفطور ديالي اللي هو كان اليوم الخبز اللي سخنته في الفران، القهوة، حبات ديال الزيتون الأسود، العسل، شوية ديال زيت الزيتون، وطبعا الطلع ديال النحل اللي كنت شريته ووريته لكم. وسبحان الله، الجو كيف ما العادة هاد الأيامات مظلم، والبرد والريح والشتا، وما شفناش الشمس نهائيا. اليوم ما خرجتش، يعني من الصباح حتى الليل وظلام. يعني حيت الكوزينة ديالي كتبان مظلمة بقوة هاد الظلام اللي في الزنقة. ولكن ارتأيت أنني نمشي نقلب في الحوايج اللي كتفرحني وكتجلب لي السعادة، ما نبقاش غير جالسة كنفكر في الحزن والظلام والجو. مشيت شفت الكتب ديال الطبخ ديالي. أنا عندي واحد المجموعة، يعني شحال وأنا كنجمع فيها. أغلبية ديال هاد الكتب الإنجليزية، لأنني أنا أغلبية تعلمت الطبخ وحبيت الطبخ من القنوات ديال الطبخ الأمريكية، لأنني كنت بزاف ديال الناس كيسولوني. أنا كنت عايشة في أمريكا لمدة 11 سنة قبل ما نرجع للمغرب، وحاليا كنعيش في فرنسا. المهم بديت كنشوف هاد الكتب ديال الطبخ ديالي والكتب ديال الأعمال اليدوية، كنشوف هاد الشي كيجلب لي فعلا السعادة. ولكن علاش جبت لكم هاد الموضوع بغيت نهضر فيه، لأن ملي كنت كنشوف هاد الكتوبة هادو تفكرت 3 ديال السيدات اللي كنت كنتفرج بهم كنتفرج في البرامج ديالهم ملي كنت عايشة في أمريكا. وهاد السيدات عزاز عليا بزاف الشخصيات ديالهم، لأنهم فعلا كونوا راسهم من الصفر. هاد السيدة هادي سميتها أينا غاردن، ومارتا ستيوارت، وأيضا ريتشل راي. هاد 3 ديال السيدات القصات ديال الحياة ديالهم والنجاح ديالهم، كيفاش بناو راسهم من الصفر، كيفاش آمنوا بالقدرات ديالهم. كل وحدة واخا هما ب3 بهم عندهم اهتمامات في مجال الطبخ، وب3 بهم طباخات ماهرات وعندهم كتب ديال الطبخ وبرامج ديال الطبخ، إلا كل وحدة عندها ستيل ديالها، كل وحدة عندها الطريقة ديالها والثقة بالنفس. وواحد الشيء جميل جدًا، أنا ملي كنت عايشة في أمريكا كنت كنتفرج فيهم، خصوصًا هاذيك أينا غاردن، مارتا ستيوارت، وحتى ريتشل راي. هما ب3 بهم سبحان الله قصص ديالهم عجيبة جدًا. غنحاول نخلي لكم روابط ويكيبيديا، يعني اللي كتعاود على القصة ديال النجاح ديالهم في خانة الوصف أسفل الفيديو. هاد السيدة هادي سبحان الله هي قرات، كانت خدامة في البيت الأبيض، ولكن جا واحد الوقت واستقالت من العمل ديالها، وفتحات واحد المحل ديال كتبيع فيه المأكولات، ماشي ريستورون، ولكن فحال نقولوا سوبر مارشي صغير ديال داك الشيء الفاخر، البريستيج، ولكن في نفس الوقت بسيط. هاد السيدة هادي كتعجبني بزاف، لا في الستيل ديالها، لا في البساطة ديال الأسلوب ديالها، لا في الاعتماد على الجودة في كل شي دون التكلف والمبالغة. يعني كتعجبني بزاف. هاد ريتشل راي حتى هي بدات من الصفر وآمنت براسها وآمنت بالفكرة ديالها، وواحد الثقة بالنفس جعلتها تولي من مشاهير العالم في فن الطبخ. هي الفكرة ديالها هي أنها توجد آمم، يعني وجبات في 13 عفوًا في 30 دقيقة أو أقل. ومارتا ستيوارت راهي غنية على التعريف. المهم من بعد ما شُفت هاد الكتب عطاوني واحد الشحنة ديال التفاؤل، وحيدوا عليا داك الغمة وداك الكآبة اللي كانت في قلبي. نوضت وجلست عملت واحد الجدول ديال العمل، لأنني سولتكم البارح شنو الوقت اللي بغيتوني نبقى نحط فيه الفيديوهات. أغلبية ديالكم قالت الصباح أو في وقتاش ما بغيتي. أنا إن شاء الله قررت أنني نبدا نحط فيديو كل نهار إلا يوم الاثنين، هو غادي يكون يوم العطلة ما نحطش فيه فيديو، يعني نهار الأحد ما غاديش نصور. هذا هو البرنامج إن شاء الله اللي غادي نعمل فيه. وبما أن يوم الأحد قررت أنني نبقى نعمل فيه الوصفة الأساسية هي الخبز اللي غنوجدو فيه، نوجدو الخبز اللي غناكلوه في الأسبوع. اليوم غنحضر معكم الخبز الكامل. بالنسبة للناس اللي يسولوني على زيت الزيتون وأيضا العسل والزيتون اللي كنشريه هما هادو.
أنا صورت لكم القراعي، وغنبداو إن شاء الله بتحضير الخبز. هنايا هاد الزرع هذا شريته من الإنترنت، غنخلي لكم الرابط ديالو أسفل الفيديو. دقيق القمح الكامل، هنايا عندي كيلو. ضفت ملعقة كبيرة ديال الملح، ممكن تنقصوا إلا بغيتوا، وغنضيف ملعقة كبيرة ديال الخميرة الفورية ونزيد عليها شوية حيت البرد، وتقريبا 2 معالق كبار إلى 3 المعالق ديال زيت الزيتون، وواحد الملعقة صغيرة ديال الزعتر اليابس. فقط باش نسم هاد الخبز هذا، ممكن تستغناو عليه. وغنبدا نضيف الماء دافي بشويه بشويه حتى نحصل على واحد العجينه اللي تكون رطبه. كيف ما كتلاحظوا هنايا انا ما كنخدمش بجوج يدين، بيد واحده فقط حتى كنحصل على هاد العجينه هذه. عاد كنبدا نعجن بجوج. هنايا شفت بانني العجينه جاتني مبلله بزاف، يعني كتلصق بزاف. زيد شويه ديال الدقيق وغنبدا في الدلك ديال هاد العجينه هادي. بغيت نقول لكم ان العجينه ماشي شي حاجه كتخلع ولا شي حاجه صعيبه، بالعكس هي سهله جدا. الا جاتكم قاصحه زيدوا الماء، الا جاتكم جاريه زيدوا الدقيق، ماشي شي حاجه صعيبه. وكنبداو ندلكوا هاد العجينه هادي بهاد الطريقه هادي. وشكون هي السيده اللي ما عندهاش ذكريات مع اما الام ديالها ولا الجده ديالها ولا العمه ديالها كتعجن بحال هاد الطريقه هادي؟ انا تعلمت هاد الطريقه ديال العجن غير كنشوف الوالده ديالي، وايضا واحد عمتي كانت كتعجن دائما كل صباح. هذه هي الطريقه ديال العجن ديال الخبز التقليديه. كنضيفوا الماء وكنبداو نطويو العجينه، وحنا ندلكوها بهاد الطريقه هذه. العجينه خصها تكون مطلوقه، معجونه مزيان مدلوكه، وايضا خصها تكون خفيفه باش الخبز ما يجيناش قاصح وناشف. هنايا من بعد ما جمعت العجينه بالماء ودلكتها مزيان نرش عليها شويه ديال الدقيق، ممكن ايضا ندهنوها بزيت الزيتون الا بغيتو، ولكن الاغلبيه غير الدقيق. يعني الوصفه التقليديه كنرشوها بالدقيق فقط. غنغطي هاد العجينه هذه مزيان وغنخليها تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها، تقريبا واحد 45 دقيقه. هنايا عملت شويه ديال الدقيق في واحد الطاسه هكذا صغيره باش غنطلق به هاد العجينه هذه. وهنايا مشيت باش نوجد اللوبيا اللي هي العشاء. دابا هاد الوقت هذا باقا ما وصلتش 3 د العشيه، ولكن بغيت نوجدها. غنوجدها يعني غنحط القامه وكلشي المسائل ديالها وغنحطها فوق البوطه. ملي قرب الوقت ديال العشاء بساعه تقريبا غنشعل عليها. هنايا عندي تقريبا رابعة ديال اللوبيا اللي يعني الليل كامل وهي مرقده في الماء. 4 ديال الحبات ديال الطماطم اللي قشرتهم حيدت لهم الزريعه وقطعتهم قطع صغيره. تقريبا 2 معالق كبار ديال المعدنوس، 4 ديال الفصوص ديال الثوم، ملعقه صغيره د الملح، ربع ملعقه الفلفل الاسود، 2 معالق كبار ديال التحميره او البابريكا، وملعقه صغيره ديال الكركم، وتقريبا 4 ديال المعالق كبار ممكن تزيدوا او تنقصوا ديال زيت الزيتون. وغنضيف الماء، ما نضيفش بزاف لان هاد اللوبيا هادي مرقده في الماء، يعني دغيا غطيب. كيف ما قلت غنغطيها نحطها عفوا فوق البوطه حتى يقرب وقت ديال العشاء ونشعل عليها. من بعد مرور تقريبا 45 دقيقه العجينه ديالنا خمرات مزيان وتضاعف الحجم ديالها. كنضغطوا عليها باش كنتخلصوا من الهواء اللي كيكون تكون في الداخل ديالها. غادي نرشها بالدقيق لانها لزجه بزاف كتلصق بزاف. غنضغط عليها كيف ما قلت وغنقسمها على 2 ديال الأجزاء. واحد الجزء غيكون كبر من الآخر، وكل جزء غنقسمو ل4 ديال الكرات متساويين. بما أن جزء أصغر من الثاني، يعني 4 ديال الكرات غيكونوا شوية كبار و4 ديال الكرات غيكونوا شوية صغار. هادوك الكرات الكبار غنعمل بهم باغيت، والصغار نعمل بهم خبيزات مدورين عاديين تقليديين. هنايا كنشكل كرات ملساء باستعمال الدقيق، يعني كنحاولوا نرشوا أقل قدر من الدقيق، يعني غير رشة خفيفة. هنايا ملي كورت الكرات كاملين نغطيهم ونخليهم يرتاحوا واحد 5 ديال الدقائق. هنايا كتشوفوني كنحط هاد الكرات هادو في واحد الوصلة أو صينية ديال الفران غير باش نخوي القصعة باش نقرص فيها الخبيزات.
هنايا كنرش شوية ديال الدقيق وكنطلق الكرات الصغار صغيرة الحجم على شكل هكذا دائرة، وغنحطها في الصينية اللي غطيتها بورق الطبخ. غنكرر نفس العملية بالنسبة للكرات ب4 وغنحطهم فوق الصينية ديال الفرن، غنغطيهم وغادي نخليهم يخمروا. غنوضعهم في الفران اللي هو مطفي طبعا في هذا الوقت هذا، وغنخليهم يخمروا حتى يتنفخوا مزيان ونحس بهم بحال الا تضاعف الحجم ديالهم، تقريبا واحد نصف ساعة. بالنسبة لهاد الباكيط دهنت هادوك ليمون ديال الباكيط بشوية ديال الزيت، واحد الرشة خفيفة، والكرات الكبار طلقتهم على شكل بيضاوي يعني بحال اللي شفتو هنايا، ولفيتهم على شكل باكيط. كنضغط على الأطراف باش كيورقاقو، هما غاديين وكيرقاقو، وكنوضعهم في هاد المول هذا، وكنضغط بشوية على هاد الباكيط هادي باش تاخد الشكل ديال المول. كنكرر نفس العملية بالنسبة للكرات الأربعة الكبار، وكنفلح في الوسط بحال هكذا، وغندخلهم حتى هما للفران اللي مطفي. غنغطيهم ونخليهم يخمروا أيضا على الأقل واحد نصف ساعة حتى يخمروا مزيان. هنايا بالنسبة للمبتدئات اللي ما كيعرفوش يغسلوا القزعة، أنا شحال هادي كنت كنغسلها مباشرة بهاديك البونجا كتولي معجنة وحالتها، يعني كنضطر أني نرميها. هنايا بالنسبة لي أنا أحسن حاجة هي تغسل القزعة بهاديك ديال السلك، ولكن ما نحكوش بزاف حتى تجرح القزعة، فقط غير من الفوق. وواحد الحاجة نسيتها، ضروري ما نخويو الماء طايب على القزعة باش هداك الطحين اللي فيها بحال إلا كيدوب. عاد كنستعملو هاديك الجيكس ديال الألمنيوم بسهولة كتحيد، كيف ما قلت ما نضغطوش بزاف باش ما تجرحش القزعة. هنايا كيف ما كتشوفوا كنطحن شوية ديال الخرطال، طحنت تقريبا واحد الكوب وضفتو الكيلو ديال الدقيق، وإن شاء الله غنحتفظ به المرة القادمة باش نبغي نعجن. المرة القادمة غنحاول نستعمل الحبوب بحال الزريعة كما كنقولوا حنا الزريعة، حبوب الكتان إلى آخره. شعلت الفران على درجة حرارة 200، ثقبت الخبيزات من الوسط ودخلتهم يطيبوا تقريبا واحد 25 دقيقة. هذا هو الشكل ديالهم ملي خرجوا من الفران. خرجتهم ودخلت الباكيت اللي هو هذا كيف ما كتشوفوا خمروا مزيان وتنفخوا، وطيبتهم هما أيضا واحد 25 دقيقة وخرجتهم يبردوا. هذا هو الخبز ديالنا للأسبوع إن شاء الله. كيف ما شفتوا طريقة جد سهلة. ها هو من الوسط كيجي رطب، واخا وحده فيهم القشرة ديالها طلعت شوية ما عرفتش علاش، ولكن بقية ديال الخبز جاو مزيان، خصوصا هاد الباكيت هادو جاو رطبين وزوينين في المنظر ديالهم. بالنسبة للعشاء رديت اللوبيا الطيب، وغنقوم هذا الفيلي ديال الصول درتلو شوية الملحة وشوية ديال الحامض، ودوزتو في الطحين وقليتو حتى تحمر. وحضرت سلطة ديال الطماطم ديال الخس، ماشي الخس عفوا الخيار، افوكا مثل الملحة الابزار شوية ديال الحامض. وتعشينا الحمد لله مع الخبز ديال الدار. ملي ساليت العشا جمعت الكوزينة، جففت كلشي، حطيت اللوبيا اللي شاطت عملتها في هاد العلبة الزجاجية، والخبز أيضا عملته في ميكات قسمته على حسب أيام الأسبوع، وغنعملهم في المجمد إن شاء الله. من بعد ما جمعت الكوزينة سقيت هاد الغرس هذا وخليته يقطار. وهذا هو اليوم ديالي. شاركت معكم يعني معلومات عليا اللي كتحفزني وكتعطيني طاقة إيجابية، أنني كنشوف الناس اللي يعني عاشوا ظروف صعيبة وقاوموا وتعلموا وعلموا، دابا راه كيعلموا الناس وناجحين الحمد لله. يعني ماشي ضروري أننا الظروف ديالنا تتحكم فينا، ولكن نقدروا حنا نتحكموا في الظروف ديالنا ونحسنوا الأوضاع ديالنا بالعمل والجد. و... وإن شاء الله الله ييسر الأمور ديال الجميع. كنقول لكم ضروري ما نشكركم أيضا مرة أخرى على الدعوات ديالكم، على التفهم ديالكم، على التشجيع. كنقول لكم الله يجازيكم بخير، والحمد لله اللي كتستافدوا من الفيديوهات ديالي، حتى انا كنستافد منكم بزاف، كتعطيوني طاقه ايجابيه وكتساعدوني يعني الحمد لله.
كنستافدوا من بعضياتنا وكنتعلموا من بعضياتنا وهذا هو المهم. كنقول لكم شهية طيبة، وكنتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجة من هذا الفيديو هذا، وإن شاء الله نتلاقاو نهار الثلاث. السلام عليكم.